السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم اسامه من ايت توكس، سلسله جديده في القناه ديالكم، سلسله دروس اللغه الانجليزيه. نحاولوا ان شاء الله نشرحوا جميع الدروس الشائعه في اللغه الانجليزيه، دروس البكالوريا، الدروس اللي التلاميذ كيدخلوا باش يجبروا الشرح ديالها. دونك غنحاولوا نبارطاجيو درس بدرس في هذه السلسله هذه على القناه ديالكم. اولى دروس هذه السلسله هو الباسيف فويس. اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هو الباسيف فويس، علاش كيتستخدم هذا الباسيف فويس، وشنو هي الصيغه ديالو في الجرامر ستراكشر ديال الباسيف فويس. ومن بعد غنشوفوا التصريف ديالو في جميع الازمنه اللي يمكننا نستخدموا فيها الباسيف فويس. دونك كاين شي ازمنه اللي ما يمكنش يستخدموا فيها الباسيف فويس، غنشوفوها ان شاء الله. غنخليو غير الازمنه اللي ممكن تصرف في الباسيف فويس. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هو الباسيف فويس. دونك الباسيف فويس هو بحال نقولوا المضاد ديال المقابل ديال الاكتيف فويس. كما كنعرفوا كاملين ان الاكتيف فويس هو الجمله العاديه في اللغه الانجليزيه. مثلا I play football. I play football. دونك هذه هي الجمله العاديه. دونك ملي كنحولوها الباسيف فويس كترجع football is played by me. دونك هنايا ركزنا على الفعل وما ركزناش عليا انا، وهذا هو الدور ديال الباسيف فويس، اننا كنركزوا على الفعل وما كنركزوش على شكون اللي قام بالفعل. دونك ندوزو دابا ونشوفوا علاش وفوياخ كنقوموا بتحويل الجمله للباسيف فويس. اول حاجه ملي كيكون الفعل مهم الفاعل، ملي كيكون الفعل مهم كنسبقوه وكنرجعوا الجمله في الباسيف فويس. هذه اول حاجه. ثاني حاجه ملي كيكون الفاعل اللي قام بالفعل ما معروفش ولا ما مهمش، دونك هنايا كنعملوا الجمله في الباسيف فويس وما كنذكروش، دونك كيكون ما معروفش ولا ما خصناش نجبدوه في الجمله. دونك ثاني حاجه ملي كيكون الفعل ملي كيكون شي عمل كبير وكنبغيو نشيروا من الشخص اللي قام بديك الفعل. مثلا الموناليزا، مثلا اذا قلنا الموناليزا ترسمت عن طريق ليوناردو دي كابريو، دونك كنبينوا الحجم ديال ديك الموناليزا، كنعطيوها هي الاولى كنبداو بها وكنذكروا الفاعل اللي هو ليوناردو دي كابريو. ايضا يمكننا نعملوا او نستخدموا الباسيف فويس باش ننوعوا طريقه التحدث او الكلام ديالنا في الخطاب او في النصوص ديالنا. مثلا اذا قلت انا عملت وعملت وعملت وعملت، كنجي كنعاود نفس الفعل I do and I do and I do. دونك الا قلت انا عملت وعملت وواحد الحاجه تعملت من الطرف ديالي، دونك كنوع الخطاب ديالي في اللغه الانجليزيه، وكيكون عندي واحد اساليب مختلفه في الكتابه ديالي ولا في التحدث ديالي. دونك مورا ما عرفنا فوياخ كنستخدموا الباسيف فويس وشنو هو الباسيف فويس، دابا خصنا نعرفوا شنو هو الجراماتيكال ستراكشر ديالو والصيغه ديالو المختصره. دونك الصيغه ديال الباسيف فويس سهله بزاف، يكفي انك تحط الفيرب تو بي زائد الباست بارتيسيبل. شنو هو الباست بارتيسيبل؟ هو التصريف الثالث ديال الفعل. كما كنعرفوا ان الفعل عنده ثلاثه ديال التصاريف: الانفينيتيف، الباست اند الباست بارتيسيبل. دونك الباست بارتيسيبل فيه جوج انواع، فيه النوع ديال الفعل اللي ريغولار وكاين الفعل irregular. الفعل ريغولار كتزيد لهم ايدي بحال بلاي كيرجع بلايد، وكاين الفعل اللي irregular اللي كيتغير كامل، دونك خصك تحفظه. بحال مثلا understand كترجع understood، دونك ما كاينش واحد القاعده كتبعها، كيتغير بشكل عام. دونك هنا خصك تدوز عليهم كامل وتحفظهم باش تعقل عليهم، وبالممارسه طبيعه الحال الانسان كيحفظ. دونك دابا بغينا نشوفوا شنو هما الازمنه اللي يمكننا نستخدموا فيهم الباسيف فويس والازمنه اللي ما كيتستخدمش فيهم الباسيف فويس. كما كنعرفوا كاين 12 تنس: past simple, perfect, continuous, perfect continuous. present كاين present simple, present perfect, present continuous and present perfect continuous. وفي future كاين future simple, future perfect, future continuous, perfect continuous. دونك البيرفكت continuous في الباست وفي الفيوتشر وفي البريزنت ما كيتستخدمش في الباسيف فويس. زيد عليها حتى الفيوتشر continuous حتى هو ما كيتستخدمش بزاف في الباسيف فويس، ولكن اذا شفتوا شي استاذ مثلا حطو في شي امتحان، دونك كيطبق على نفس القاعده اللي غنشوفوها دابا. دونك قبل ما ندوزو للتصريف ديال الباسيف فويس، مزيان نذكروا بان الفيرب تو بي ضروري خصك تكون كتعرف التصريف ديالو حيت كيتحتاج بزاف. دونك غنعملوا واحد التذكير بسيط: الفيرب تو بي في البريزنت اي ام، في الوي يو داي كاين ار، وفي الهي شي ايت كاين از. في الباست كاين I was، في الوي يو داي كاين ار، وفي الهي شي ايت كاين was، وفي الباست بارتيسيبل كاين been. هذا هو الفيرب تو بي. مهم بزاف انكم تعقلوا عليه وتحفظوه حيت
ضروري غتحتاجوه في التصريف ديال الافعال اللي غيجيو في الجمل اللي غيتحولوا لباسيف فويس. دونك دابا بغيت نبارطاجي معكم واحد 3 ديال الخطوات مهمه بزاف باش تسهل وتعاونكم باش تعرفوا تحولوا اي جمله من الاكتيف فويس للباسيف فويس. اذا عطينا مثلا محمد كوليكتس ستونز، دونك فالسبجكت ديالنا هو محمد، كوليكت هو الفيرب في البريزنت، و ستونز هو ذا اوبجكت. دونك هنا كنحددوا السبجكت الفيرب والاوبجكت. ثاني حاجه وهي كنشوفوا الزمن ديال الفعل كوليكت في البريزنت، دونك الفيرب تو بي في الباسيف فويس غيتصرف في البريزنت. دونك هذه مهمه بزاف. دونك الفيرب تو بي ديما كيتصرف في الزمن ديال الفعل اللي في الجمله. موراها ملي كنصرفوا الفيرب تو بي في الزمن ديال الفعل كنزيدوا الباست بارتيسيبل كما شفنا في الاول. فيرب ريغولار كتزيد له ايدي، الا كان irregular دونك خصك تحفظو وتعقل عليه. في الاخير كنزيدو ايجنت. شنو هو الايجنت؟ هو الفاعل اللي قام بداك الفعل. محمد collects stones، كترجع stones are collected by محمد. هنا كنشيرو بان stones قدامها are، دونك الفيرب تو بي كيتصرف على حساب the new subject. دونك new subject جمع، دونك عملنا له ار ديال الجمع، ما عملناش ستونز ايز، حيت كاين بعض التلاميذ كيبقى بالو مع محمد وكيعمل ايز وهذا غلط. دونك دائما الفيرب تو بي كيمشي مع الضمير ديال سبجكت جديد. سبجكت جديد ديالنا هو ستونز الجمع، دونك عملنا لها ار. دابا غنشوفوا التصريف ديال باسيف فويس في جميع الازمنه اللي ذكرناهم في الاول، نقدروا نخدموا باسيف فويس فيهم. دونك المثال اللي عندنا هو the students complete their assignment. سو هاد الجمله عندنا في الباس سيمبل هو الزمن اللي غنبداو به. دونك في التحويل ديالو كنشبروا the new subject اللي هو assignment، نذكروا بانه plural. كنشوفوا كما قلنا the new subject، كنرجعوا للفيرب كنشوفوا التصريف ديالو. دونك هو في الباس سيمبل الفيرب تو بي خصو يكون ضروري في نفس الزمن. دونك حتى هو يكون في الباس سيمبل. الفيرب تو بي في الباس سيمبل هو where. كنزيدوا قدامه الفيرب في الباست بارتيسيبل، دونك في كومبليت الباست بارتيسيبل ديالو هو كومبليت، وكنزيدوا الايجنت قلنا باي ستودنت. دونك في الباست بيرفكت عندنا the students had completed their assignment. the new subject هو the assignment. الفيرب تو بي خصو يتصرف في نفس الفيرب ديال نفس التنس ديال الفيرب complete. الفيرب تو بي كيرجع been completed past participle. وما نساوش قبل complete كاين had، دونك حتى بين كان قبل منا كنهبطوها كننزلوا هاد. دونك هذه هي النقطه اللي كينساوها بزاف ديال التلاميذ وكيغفلوها. في الباست كونتينيوز الجمله كترجع the students were completing their assignment، كننزلوا the assignment. الفيرب completing عنده ing، دونك الفيرب تو بي تا هو كيرجع بالing being completed past participle their assignment. قلنا كنرجعوا للفيرب كنشوفوا شنو قبل منه where تا هي كنهبطوها قبل being. So في البريزنت كاين present simple the students complete their assignment سهله. the assignment are completed by the students verb to be في البريزنت or completed past participle. البريزنت continuous the students are completing their assignments. الفيرب عنده ing so be الفيرب تو بي كيتزاد له الاي ان جي، وكنشوفوا شنو قبل من كومبليتين كاين ار، دونك حتى هي كنحطوها قبل الفيرب تو بي. واحد النقطه هنا مهمه خصنا نركزوا فيها، حنا باي كوينسيدنس كاين الفيرب نيو سبجكت والاولد سبجكت عندهم نفس الضمير يعني البلورال. اذا كان the new subject for example singular راه ما كنديوش الضمير ديال الفيرست سبجكت اللي هو the students الجمع، لا كنديو الضمير ديال new subject singular. دونك هنا by coincidence their assignments plural متشابهه عند student، دونك عليها نفس الضمير are هبطناها مع the assignment. مثلا اذا كان مثلا pan مفرد دونك تما ما عتكونش are عتكون is. دونك هذه خصنا نردوا ليها البال ايضا، حيت بزاف ديال التلاميذ كيديو نفس الضمير ديال السبجكت القديم وكيوقعوا في الخطا. دونك ردوا بال في هذه النقطه هذه. في البريزنت بيرفكت الجمله ديالنا كترجع the students have completed their assignment. the assignment have been completed by the students. هذا هو الباسيف فويس. الفيرب بي تصرف في الباست بارتيسيبل وقبل الفعل كاين have هبطناها حتى هي. في الفيوتشر كاين two tenses. كاين future simple the students will complete their assignment
في الباسيف فويس سهله. the assignment will be completed by the student. الفيرب complete في الانفينيتيف، سو verb to be توا في الانفينيتيف، وقبل من will هبطناها هي نيتا. و complete of course في الباست participle. في الفيوتشر perfect the students will have completed their assignment. So الباسيف voice كيولي the assignment will have been completed by the student. complete في الباست participle، so الverb to be في الباست participle زائد الverb complete في الباست تاهو participle، وقبل الverb complete كاين will have، دونك حتى هي هبطناها قبل have قبل بين will have. سو هذا هو التصريف ديال الباسيف فويس في جميع الازمنه. كنردوا البال ثلاثه الحوايج مهمين، هو الزمن ديال الفيرب اللي هو نيتو كيكون الزمن ديال الفيرب تو بي، زائد الباست بارتيسيبل ديال الفعل ديالنا، اي فعل كنصرفوه في الباست بارتيسيبل، وقبل الفيرب تو بي كنشوفوا شنو موراها على حسب اش من زمان كنزيدوها قبل حتى هي الفيرب تو بي. كنركزوا على الضمير ديال السبجيكت الجديد، حيت بعض المرات كيكون السبجيكت قديم في المفرد ونيو سبجيكت يكون في البلورال، دونك الضمير ما خصوش يبقى في المفرد، خصو يرجع في الجمع. وهادو هما اللي الاخطاء الشائعه اللي كيوقعوا فيها التلاميذ وما كيردوش لينا ببال. اخيرا غنشوفوا المودلز فيرب. هاد المودلز فيرب كيتزادوا بزاف في الجمل في الاسئله وفي امتحانات، وخصنا نشرحوهم كيفاش كيتصرفوا في الباسيف فويس. دونك الافعال ديال المودلز فيرب كاين بزاف منهم، كان، كود، ماي، might، shall، should، will، would، must، ought to. دونك هاد الافعال هادو غتسقسيوني شنو الدور ديالهم، علاش كيتزادوا في الجمله. بكل بساطه هاد الافعال هادو كيعطيو دقه وتفصيل في الجمله. ملي كنقول لك you must go to the hospital، يعني خصك لابد تمشي للهوسبيتال، دونك كنعطي دقه اكثر في الجمله ديالي. دونك ناخذ مثال باش نعرفوا هاد المودلز فيرب كيفاش كيتحولوا من الاكتيف للباسيف فورم. نشوفوا مثال he must write a letter، هذه جمله فيها المودل فيرب. دونك الباسيف فويس ديالها كترجع a letter must be written by him. سو اذا القاعده كاين the new subject زائد المودل فيرب زائد الفيرب to be في الانفينيتيف. دونك علاش عملناها في الانفينيتيف؟ كاين واحد القاعده صغيره مهمه بزاف، اي موديل فيرب موراه كيكون الفعل في الانفينيتيف، دونك ما تفكرش بزاف شمن في زمن غنصرف الفعل اللي عندي، دونك دائما نحطو في الانفينيتيف. هنا الفيرب تو بي حطينا في الانفينيتيف كما كتشوفوا a letter must be written by him. دونك في النيجاتيف كتزاد just not، دونك he mustn't write a letter، he must not write a letter. دونك في الباسيف فويس the letter must not be written by him، دونك just كتزاد not. وفي الانتروغاتيف فورم for example must he write a letter، كنشونجيو لومبلاسمون ديال subject مع الماست. في الباسيف فويس كترجع must a letter be written by him، دونك كتولي المودل فيرب زائد subject زائد verb to be في الانفينيتيف زائد the verb في الباست participle بحال اللي كنعرفوا، وزائد الايجنت اللي هو by him. هذا هو الدرس ديال الباسيف فويس. اذا عندكم اي سؤال او اي استفسار عنده علاقه بالدرس، يمكن لكم سواء تكتبوه في الكومنت ديال الفيديو ولا تدخلوا الجروب ديالنا في تيليجرام ايد توكس في تيليجرام. هذا الجروب هذا اللي تحطوا فيه مراجعات ودروس ديال الانجليش، وتقدروا تسقسيو تما الاسئله ديالكم، غنكون تما باش نجاوبكم ونقدم لكم الافاده والجواب على هذه الاسئله هادو. هادشي اللي كاين اليوم، نشوفكم ان شاء الله في الفيديو والدرس اللي ما جي. السلام عليكم.